بدك تصيري وقت تكبري؟ لما انا اكبر، انا كبرت اصلا، راح اكون زاني تيتا. لينا، زاني تيتا بالعربي شو يعني؟ ويو ويو. بس راح اعمل ويو ويو ويو. شو يعني؟ معناه انتو متجرحين وكتير أحمق. عماري. كتير احمر. راح تتصلوني وانا راح اجي بسيارتي واخذكم الى مستشفى. اسعاف. نعم. لو شو؟ الى المستشفى. مشتمشة؟ مستشفى، ايه. انت شو عم تشربي هون؟ هاي قهوة كتير طيبة، عملت روشينة لدي. لافين؟ قومي اعملي لي قهوة. أنا ما بعرف. ليه لا تعمل لك قهوة؟ ليه لا تعمل لك قهوة؟ جاي 600 كيلومتر لتعمل لك قهوة؟ أنا ما بعمل قهوة. وبعدين لا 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 لا، ما بعمل قهوة. لا.